سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. نبقاو مع تحضيراتنا الرمضانية. اليوم حبيت نشارككم بعض المشتريات لرمضان ونصنع معكم طريقة ال maïs. انا شريت طنجرة صغيرة، هادو كسارن، وشريت المقلة هذيك وهادوك الكسارن كبار شوية تاع اللحم الحلو تاع الاخر. هذه قشرة تاع البطاطا، وهذوك الشيتان تاع الجوانب تاع الكسارن نحكوهم مليح. وهادو لوحة تاع قطيع، واحدة تاع الفاكهة، واحدة تاع الخضرة، هذه الصفاية لاتاي، وهذا روبو صغير. لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. نروحو لل maïs. هنا عندي كاس maïs، زوج كيسان ماء، مغرفة خميرة تاع كاطو، ومغرفة ملح. نخليهم ليلة كاملة. غدوة من داك نديرو في قدرة ونزيدلو ال paquet تاع خميرة اللي بقالنا ونخليه يغلي حتى يطيب. البنات ال maïs هنا يشد الطياب، انتبهوا لا ينشف لكم ولا يدير لكم كاش حريق. هنا شوفوا راهو بدا يدخل الطياب، نحيه ونصفيه ونشلو من هذيك الخميرة، ونجيب بلارة تكون معقمة نحطو فيها ونزيدلو الماء وثلاث ملاعق خل وملعقة كبيرة ملح، ونغلق ونحطو في الثلاجة.